شنو ذنبنا؟ احنا شنو ذنبنا؟ وين نوصل صوتنا؟ شنو ذنب هاي؟ شنو ذنب هاي الجهال؟ شنو ذنبه؟ انا احكي لك استاذ عزيز، شنو ذنبه؟ احنا عايشين على هاي الستوته عايشين. المن الناشد؟ المن الناشد استاذ العزيز؟ استاذ العزيز، استاذ العزيز، استاذ العزيز، احنا المن نطالب؟ وين المضرة عليك؟ استاذ العزيز، اني استاذ العزيز، انا عندي اثنين جهال وعشت على هاي الستوته. 4 مرات زبوني بالسجن، 4 مرات. شنو المحمله انا؟ محمل مخدرات، انا محمل سكراب، هو لايلون، سكراب. شنو ذنبي؟ مين اجيب انا؟ مين نجيب؟ مين نجيب احنا؟ احنا نطالب وزارة الصناعة والمعارف يسوون لنا حل. شنو ذنب هاي الجهال؟ صورهم استاذ العزيز، صورهم، احكي شوف معاناة هذا الشخص. شنو ذنبك بابا؟ احكي، احكي، وين تشتغل؟ وين تشتغل؟ تجارة. ها؟ تجارة. بالاسم حتى يعني يشتغل، هذا شنو ذنبه استاذ العزيز؟ احنا ناشد وزارة الزراعة، الناشده، ناشد الحكومة، الناشد الناس الخيرة تسمعنا. استاذ العزيز، استاذ العزيز، هسه وين ما تروح باكستان موجود، هاي الباكستان المن تجيب لي اياه؟ انا خليني اشتغل، انا خليني المن تجيب لي اياه؟ المن تجيب لي انا شنو هنا بالعراق؟ شنو انا وجودي بالعراق استاذ العزيز؟ شنو انا وجودي؟ تجيب لي باكستان الشغل اللي بالمحطات وبالشركات وبكل مكان نلقاهم. هسه الاحزاب اخذتوا العراق وبالعتوبيس. استاذ العزيز، احنا الناس اللي يسوون لنا حل، صاحبين السكلات. استاذ العزيز، بس اسمعني خليني احكي. استاذ العزيز، شنو هاك؟ استاذ غير 2000 ما عندي. انا 2000 دينار، شاب جيبه 2000 عراقي، بيا دولة صايرة، بيا دولة صايرة هاي.